خالتك سعاد انسانه بسيطة ولا حزما في المعيشة اللي فيها. كما رحلوهم خوتي سمحوا فيا، وليدي سمح فيا. انا كاين خويا هذا اللي انا زايدة على راسو، قال لي بالنسبة لينا انت راكي وصمة عار وميتة عندنا. علاه كيما عطاوني السكنة وساكنه في الطروطوار. 11 يوم مور الرحلة جبت له ورقة تتلاقى، قال لي ما عندي ما ندير لك dossier كطلع للولاية، وهما كانوا الدوسيات هنايا في الدايرة مازال ما طلعوهمش. قلت حفيت وانا نهضر فيها، ماشي على وجهي انا، على وجه هادي. هم عندكم وليداتكم، انتوما راكم في دياركم، ما تقول راكم تقولوا بردتوا، راكم تقولوا انا جيعانين، فما بالك انا في طروطوار اللي واسمو طروطوار. دوكا ولاو يعيطوا لي هربيله، tellement نبات في الهربيل. ما تضحكش على حالتي، parce que يجي النهار وين تولي اكثر مني.